السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعت لكم بفيديو جديد، واليوم شباب جبت لكم منتجات جديدة رخيصة من الصين. اكو بيها منتجات تخص ماينكرافت، واكو بيها منتجات تخص ال gaming، واكو ما لها علاقة لا ب gaming ولا بماينكرافت. فاليوم مقطعنا نار، فاللي اريده منكم شباب تحطوا لنا like وتشتركون بالقناة اذا ما مشتركين، وهيا لنا ننطلق. شباب شوف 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 شوف، والله غراض نار، ملايين ملايين الشغلات موجودة هنا. يلا مخرجنا اعطينا الشغلة الاولى. نعم، الله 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 الله، شنو هذا؟ مربع شباب. للامانة ما فاتح ولا شيء، شوفوا بعده بتشيس، بس يراد لنا اداه نفتح. لا مفتوح مفتوح، هذا مفتوح مفتوح مفتوح. شنو هذا؟ okay، هاي شنو هاي؟ اها، charging station مال joystick بلاي ستيشن، المفروض تشحن. شباب سعرها مو منطقي، سعرها ورا كل منتج من نكمل استعراضه اطلع لكم السعر هنا، بس الاسعار عجيبه، يعني فد شيء مو طبيعي. المهم حبايب والله محتاجين اداه للفتح، يعني القلم شباب، العلم هو الاحسن سلاح، يعني احسن من كل شيء. ما ادري ايش دخل العلم، ينتصر يا شباب. okay خلينا نشوف ونجربها، هل تشتغل لو لا؟ راح نجرب عليها يدات جويستيكات. okay مبدئيا القاعدة اللي هي اهم شيء هاي شباب، تشحن بيها اثنين يدات controllers مال بلاي ستيشن، هنا تقعد الاولى وهنا تقعد الثانية. طبعا هسه نجربها ونشكلها على الكهرباء. هنا هذا الدفتر كلش مهم، بحيث اني شباب اقرا لغات، حاطين كل اللغات ما عدا العربي. المهم شباب يعني ما لهن داعي. بعد شنو؟ لازم كيبل، لازم بدون كيبل. اوه ما ادري شنو هاي، شنو هذا؟ cable USB الى type C، سوي هيك وهنا يصير ال type C، وال USB خليه باي جهاز. بسم الله الرحمن الرحيم. okay، اوه شغال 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 شغال. زين هاي اذا اشلعها ما تشحن، يعني لازم متوصله بالكهرباء 24 ساعه. okay، الوان عندنا. هسه لحظة الحقيقه، نجيب ال joystick مال البلاي ستيشن 5 ونشوف هذا الشيء يشحن لو هيك كلاوات بالشكل. هذا ال joystick يا شباب المفروض يطلع ضوء برتقالي منه، فشلون يقعد هيك بكل سهوله؟ الو الو، طلع ضوء برتقالي، طلع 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 طلع، يا سلام، طلع طلع وراح لو شنو الموضوع؟ اي لا يشحن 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 شباب. والله هذا المنتج شباب اكيد تريدون تعرفون سعره، هذا السعر يا شباب، هذا تفضلوا. يعني تخيلوا يشحن لك اثنين جويستيكات بهيك سعر. والله المنتج ممتاز يا شباب، بس اكو هنا لزقه خلي نشيلها، ما نشيلها ماكو داعي. المنتج هذا الصراحة شباب انطيه 7 من 10. لو هاي القاعدة تشحن واخلي بيها الجويستيكات بدون ما اربطها على الكهرباء اعطيها 10 من 10، بس لا تنسى ابو الصوف يعني على سعرها هاي ممتازة. فانا شباب اعطيها 7.5، لا شباب بدون نصوصه، 7 من 10. مخرجنا الشغلة الثانية عشوائي طبعا شباب. okay شنو هاي؟ ايش قد دوتها؟ شو هذا المنتج جدا صغير، طبعا اكو منتج كبير نخلي لكم اياه للنهاية وغالي، هو اغلى واحد بيهم. انت مو جبت القلم سلاح العلم؟ هاي شنو هاي شباب؟ اوه هاي راح تحبوها. تفضل الشباب، لزقات ماينكرافتيه مال كل الايتمات الموجودة بماينكرافت، diamond، bucket ماي، lava، quartz، emerald، كل شيء موجود. فخلي نفتحهن ونشوف شنو الموجودات ووين راح الزقهن شباب، وين راح استخدمهن. بسم الله الرحمن الرحيم. اقدم لكم شباب bucket مي، بيضه، باب iron، pickaxe diamond، ذهب، bow diamond. هاي شنو هاي شباب؟ هاي شنو شباب؟ الصراحة ما اعرف شنو هاي، ما شايفها بحياتي. هذا ال item ماينكرافتي لو شنو؟ شباب كتبوا لنا بالتعليقات شنو هاي. المهم هاي شباب كارت TNT، emerald، قلب، apple، شنو هاي؟ ساعة. نعم. هاي شغلة ثانية هم ما اعرفها. Eye of Ender، shovel iron، redstone، هاي شو اسمها؟ Sugar، شكر هاي شباب، سنارة ام الجزرة، هاي green dye، bomb طور، هاي مال ال hunger، هاي شنو؟ هاي شباب ما موجودة. وذا gold، لحم مشوي، فحم يا عيال، والله هواية، boot، chest plate gold، سيف، سيدي لقينا، دجاج، لحم، ها شنو هاي؟ hoe diamond، من يسوي hoe diamond بالعالم؟ Snowball، شنو هاي؟ bucket وهذا. اويلي شباب، رقي رقي، لقينا رقيه. شوفوا يا عيال، زين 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 زين. بلوكات dirt، هاي شنو هاي؟ حتى ال barrier حاط لنا اياه. وين راح نلزقهن هاي شباب؟ ممكن ترهم على كل شيء، مثلا حافظه مال تليفون، نعم، cover تليفون، joystick مثلا، على الثلاجة تخليها، باي مكان. فاني بالنسبة لي يا شباب، ها من المعلومة انه هاي الشغلات اللي طلبتهن كلهن احتاجهن، يعني مو تبذير وما ادري شنو. اكيد بكل فيديو لازم يشاركنا هذا ال PlayStation الاسطوري، فاليوم راح نكافئه شويه، راح نحط له لزقات اليوم. ال diamond راح اخليها اخر شيء شباب، اخر شيء الزقه حتى يصير فوق. شوفوا الشكل شباب، لزقت ال play بالكامل، كل الايتمات اللي تشوفوها، بيض، Eye of Ender، ender pearl، رقي، shovel، اكو pickaxe diamond، هذا باب، هذا اكل، هاي خبزه، هاي boot، لكن بقت اهم شيء ال diamond شباب، اخر شيء راح الزقها بالنص. لقينا diamond، لقيت diamond. شنو رايكم يا شباب؟ انتم بس شوفوا لي، شوفوا هاي الجهة ايش قد بيها ايتمات ماينكرافتيه، وشوفوا هاي الجهة شلون بيضه، تحسها جهة مملة فارغه. شوفوا هنا، شوفوا الايتمات، وشوفوا ايش لقيت شباب. بقى هذا ال item name tag، راح اخلي روحي name tag هيك فوق، اكتب عليه الاسطوره. okay، بدون dislike شباب، الشاقة بدون dislike. وشوفوا اللزقات اللي زادت عندنا، شوفوا ايش قد عندنا، خوذه عندنا، ال hoe عندنا، ال shears، هاي ال boot عندنا، لحمه، لحمه ثانيه، بطل فارغ، potion عندنا، ال respirarian ما ادري شو اسمه، هواي شباب. شوفوا clay موجود، كل الايتمات، وهذن اللزقات كلهن هذا سعرهن. نعم، تخيلوا هاي اللزقات كلهن لزقت بيه play كامل ولزق، وهذني هم زايدات، هذا سعرهن. يعني والله شباب فد شي مو معقول، فد شي اسطوري. يلا مخرجنا، الشغلة اللي بعدها خلينا نشوف. okay، شنو هاي شباب؟ المخرج يريد يقتلني، خلاص. المهم هاي مفتوحه. لا شباب، چيس ببطن چيس، چيس ببطن چيس، شنو هاي؟ شغلتين بچيس واحد. خلينا نشوف شباب، هنا عندنا cable USB يتشكل مع ما اعرف شنو، الظاهر يشكل بهذا الموجود هنا. نفتح okay، ها yep، نعم شباب، هاي ضوء LED. okay، خلينا نشوف ايش قد طولها. انا اتذكر يمكن طولها من طلبتها مكتوب متر 1، فخلينا نشوف يا شباب. okay، هشوف فيها طبعا هذا الطاولة تقريبا طولها متر، فخلينا نشوف صدق لو كذب ونشكلها ونشوف التحكم والاضاءة مالتها. okay، خلصت خلصت شباب، هاي اقصى ما عندي. فنجي نشكل هاي، نجيبها نخليها لازم على كيفنا. اها، هسه نربطها بالكهرباء. okay، شغال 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 شغال. هو متر 1، انا احتاج متر، اكو مترين، اكو 3، اكو حتى 10 امتار، بس هذا ممتاز. زين، هنا اكو ازرار، خلينا نشوف ال mode. okay، غير ال mode شباب، شوي طفت. هنا speed، نتحكم بالسرعه، ما ادري شنو. هنا color، نتحكم باللون. هذا يا لون شباب؟ مبين عندكم؟ هذا احمر، المفروض احمر. المهم شباب، هاي النشرة طولها متر 1، وهاي الامكانيات مالتها. بالنسبة للسعر يا شباب، هذا سعر. شنو رايكم بالسعر شباب؟ ترى فد شيء مستحيل. okay، هي قصيرة بس يعني RGB. انتم كتبوا لي بالتعليقات، هل هذه المنتجات تستاهل الاسعار لو ما تستاهل؟ يلا مخرجنا، اللي بعده اللي بعده. okay، شكلها كلش خفيفه. شنو هاي شباب؟ والله من زمان طالبها لان الغراض تتاخر، يلا تجي من الصين. اوه، okay شباب، هنا عندنا sticker مال joystick مال PlayStation، فخلينا نشوف حلو يسوى لو راح يخرب الشكل مال اليد. okay، مبدئيا الملمس حلو، يعني مو ورق عادي، واضح انه الملمس جيد. هذا شباب هذا الشكل، خلينا نشوف شباب، والله يمكن راح نجيب العيد. هذا ال joystick الاصلي يا شباب، راح اضحي بيه واجرب نشوف. هذا طبعا اذا هذا الشكل يعني كلش حلو، انا طلبت هذا اللون بالضبط، فخلينا نشوف والله يستر، خاف اللزقه غلط واجيب العيد. على كيف على كيف على كيف. okay ممتاز، بس هذا المثلث شوية لزق. حفظوا هذا الشكل شباب، راح يتغير الى اللون الاحمر، فراح نجرب اول شيء بالدائره، مثلث، مربع، مستطيل، ماكو مستطيل. okay، مبدئيا الامور طيبه، الامور تبشر بالخير، بس هاي منا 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 شوية منا. okay تمام. هسه لهنا حلو، لهنا ماشيين صحيح. ما راح الزق هذني المربع، لا، خليهن هيك طالعات. خايف لا اخرب ال joystick هذا الاصلي، واحتمال اذا شلعه مثلا، اذا ما عجبني وشلعه يعني يخرب الشكل. فهسه المربع المربع، ثبات، الري تركيز. نريد تركيز. okay، حلو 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 حلو، بس منا ما دا يلزق. هاي مشكله، هاي مشكله. شنو يبقى طالع هيك؟ الزق، الله يخليك. واخيرا كملت يا شباب، بس شوفوا الشكل. لاحظ عزيزي الملاحظ، شوف، تذكرون هذا الشكل؟ قلت لكم قبل هذا الشكل بعد، ترى شكل ال joystick تغير 180 درجة. شوفوا يا شباب، ولكن هذا اكتشفت انه مو اصلي، لان مثل ما تلاحظون، شوفوا شوفوا هاي هنا من هسه تنشلع. لعد بالاستخدام من واحد يظل يلعب بال joystick شو يصير؟ كله يتشلع. بالاضافة انه لاحظت انه اليد ممكن تتعرق يعني اثناء اللعب، فما اعتقد انه زين هذا. اعتقد انه ال cover، هاي الحافظه، احسن من ال sticker. شوفوا هاي مبدئيا هاي مشلوعه، فمو عملي الصراحة وراح اشيلها، بس الشكل حلو، الشكل اسطوري شباب. وسعره هذا يعني سعره رخيص، يعني ايش تتوقعون؟ مقابل هذا السعر يعطيك sticker، بس واحد اذا يضبطه ممكن يلح عليه باللزق ممكن يصير، بس مو الملمس مو زين وشوية ممكن الايد تتعرق. فالمنتج هذا شباب قيمة 3 من 10. نعم شباب، 3. قيمت ال RGB، ال RGB قيمة شباب 6 من 10. فهذا ال joystick شباب، انتم شنو رايكم؟ انتم هم قيموا المنتجات كلهن جوا بالتعليقات. فيلا للمنتج اللي بعده يا مخرجنا. okay، شنو هذا؟ مخرجنا فاتح الچيس طبعا. okay شباب، خلينا نشوف علاقة بداخل علاقه. okay، خلينا نشوف بداخلها هم علاقه. هاي شنو شباب؟ فد شي كلش صغير. خلينا نشوف. كيبل شباب، عندنا USB الى Type C، وعندنا هذا الشيء شنو؟ شنو هاي اللزقه؟ اوه، سماعات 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 بلوتوث. من شفت السعر مالتها تخبلت. طبعا هسه من نسوي ال review عليه اقول لكم السعر مالته، بس لاحظ عزيزي الملاحظ، boom. خلينا نشوف الصوت، خلينا نجربه، يشتغل اصلا لو هيجي بس شكل؟ تمام، هنا الاذن اليمنى، هنا الاذن اليسرى. المفروض يشتغل globe هنا بس ماكو. هل خلصان شحن؟ ماكو شباب اي شيء، لا connected، لا طوط، لا ضوء، كل شيء ما يشتغل. فراح اخليه على الشحن، ومن نكمل المنتجات كلهن نرجع لهاي السماعات. والله شكلهن اسطوري لان الحافظة صغيره، شكلهن جدا انيق، بالاضافة للسعر شباب، هذا السعر. اي والله، سماعات بلوتوث هذا سعرهن، بس ما يشتغلن. هسه خلينا نشوف بنهاية الفيديو. اللي بعده، اللي بعده، اللي بعده. okay شباب، هذا ما مفتوح الچيس. شنو هاي شباب؟ والله من مده طويلة من طلبتهن، فخلينا نشوف شنو هاي شباب. اوه، ماينكرافتيه، ماينكرافتيه. وين جماعة ماينكرافت؟ جبت لكم شيء يفيدكم. شو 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 شباب، هذا عبارة عن شو اقول لكم، نفس هاي، نفس هذا الغطاء مال الطاوله، بس ماينكرافتي على شكل شنو هاي؟ سفره، سفره مال اكل. خلينا نشوف، خلينا نشوف. okay، بها ريحه dirt. والله كبيرة شباب، كبيره. نا تعزم جماعتك على شنو مثلا؟ ستيك، تعزمهم على golden apple، على رقي، هاي سوالف الماينكرافتيه. okay، حسبالي قماش، والله العظيم انا حسبالي قماش من شفتها بالموقع، بس هنا بلاستيك، تحسها سفره مال الاستخدام واحد. ف yep، grass و dirt. هذا المنتج والله حلو الشباب. لا لا حد يقول لي هذا تافه وما ادري شنو، شو هالتفاهه. لا شباب، الصراحة حلو، انا عاجبني. شنو رايكم نعتمد هذا الچيس على هذا الميز؟ كل مقاطع ال unboxing وتحتاج الى طاولة نستخدم هذا الغطاء الماينكرافتي. نعم شباب، نعتمد نهاية الفيديو على هذا مال ماينكرافت مال ال dirt. فمخرجنا، مخرجنا، thank you، thank you، thank you مخرجنا، شكرا، شكرا جزيلا. عرفته، نفاخات ماينكرافتيه شباب، هواية شغلات ماينكرافتيه. فخلينا نفتح الچيس، خلينا نشوف شنو السالفه. okay، نفاخه مال creeper. okay، عندنا نفاخه مال pig، عندنا نفاخه مال cow، كل واحدة اثنين من عندهن، فننفخهن كلهن ونشوف الشكل شلون. Okay، نفاخة ال creeper شباب، نفاخة creeper، اذا انفجرت هاي النفاخة تكسر الغرفة. بدون ديسلايكات، مو قلت لكم بدون dislike. نشوف ال cow. مال ال cow صارت اكبر من مال ال creeper، المفروض بالعكس. نفاخة البقرة شباب، بعد لنا النفاخة الوردية. هسه نصفطن هنا، نخليهم بالديكور لي ورا. اوه، اكو وحده حمراء مال TNT. okay، جايكم جايكم شباب. هاي مال ال pig ورديه، بعد الحمراء. والله ما ادري شباب، حسبالي. ثلاث انواع، بس طلع اربع انواع، وكل نوع بنفاختين، يعني ثمان نفاخات. الزم ال big لا يوقع. نعم شباب، وهاي اقوى نفاخه عندنا هي وال creeper. هاي نفاخه ال TNT، عندنا نفاخه ال pig، نفاخة ال cow. وين وجه ال cow؟ هاي وجه ال cow، وهنا ال creeper، فراح اخليه اللي ورا ونشوف ايش قد يطوله. وبعد اكو بعد، شوفوا شوفوا شوفوا، اكو هن بس نفس الانواع بس مكررات. يعني شو رايكم شباب؟ هذا المنتج هذا سعره وقيمه صراحة 7، 8، 8 من 10. نعم، اشوفه يستاهل الصراحة. بس يا شباب، نقول المنتج اللي بعده. يلا مخرجنا مخرجنا، خلينا نشوف شنو راح يعطينا بعد. اكو شغلات كثيرة عندنا اليوم. okay، thank you، thank you. هذا هم نفاخات ورا، ما بدون ادوات، احنا ما نحتاج، حتى سلاح العلم هم ما نحتاجه. خلينا نشوف شنو. oh my god، هذا طلبته وتندمت. شوفوا، هاي عبارة عن ثلاثة لفافات مال اوراق. شنو لفافات؟ ما ادري شنو يعني. المهم خل اشوفكم، هنفتحها حتى تفهمون شنو قصدي. هاي الاولى، هاي الثانية، هاي الثالثة. على اساس شباب، انا شفت بالموقع مكتوب انه طابعة فورية بدون حبر، ما تحتاج حبر، بس تكنكها بلوتوث ويا التليفون وتطبع الصورة اللي تريدها او اي شيء عجبك، بس تخلي لها ورق. فاني سويت طلبت، يمكن مو هن صور موجودات، فقلبت بالصور، طلبت بس الورق والطابعة ما طلبت. نعم شباب، بس ورق، ورق ما الطابعة، وانا نريد ابيض، بس هي طابعة تطبع بس اسود وابيض. ما ادري شلون بها ليزر تحرق، ما اعرف شلون، بدون استخدام الحبر، بدون اي شيء. فهذا عندنا ورق شباب، يعني ورق ورق، شو اسوي شباب؟ حتى ما راح اقيمه لان مو هذا منتج كامل. مخرجنا، thank you very much. هذا باكيت باكيت شباب، مبينة شغله دسمه، مو شغله عاديه. فنفتح ونشوف. okay، اقدم لكم شباب massage gun، يعني مسدس المساج. فخلينا نفتح، خلينا نفتح. شلون يشتغل؟ شحن لو على الكهرباء لو شنو؟ جايبين شحن لو لا؟ okay، شوفوا المنتج، هاي منها تلزم، ما ادري شباب، شغلاته هواي، ولاحظت USB، اذا ينشحن، يعني بداخله موجود بطاريه، بس شلون يتركب؟ لازم نطلع الكتيب. كتيب شباب، خلينا نقرا. تشين تشون، كله بالصيني شباب، كل شيء ما افتهمت. اذا نركب هذا هيك، ها، هاي اداه خاصه، شلون اشغلها؟ okay، اشتغل الضوء، بس شلون يفتر؟ تغل ويطفى، ما ادري شنو السالفه، ماكو زر مال التشغيل، فما اعرف شلون. هم نخليه على الشحن؟ لا، القلوبات كلها مشتغله، يعني الشحن full. اوه، لازم ابقى ضاغط، ابقى ضاغط. اي، اوه شباب، والله راحت. ويلي يابا، اي، بالكرك بالكرك. اريد اجرب الطوبه. وقف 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 شباب، والله والله في شيء اسطوري. جرب الطوبه الطوبه الطوبه. اي، خلينا نشوف. okay، شغل. وين يابا؟ شوفوا شباب، شوفوا. لا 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 لا، والله شعور اسطوري شباب مال مساج. okay، سوي هيك، والله راسي يوجعني شوية منه. الله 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 الله، سوي مساج لحيتي. ها، وقعت. والسعر صدمة يا شباب، السعر عالم ثاني شوي. منها منها، كتفي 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 شوي يوجعني. okay، هلا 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 شباب، والله اسطوري، يعني مو اي شيء، مو كلاوات، لا، يعني صدق تحس بالراحه، يعني مساج مساج. الله الله شباب، بعد ما انهي الفيديو، وبعد يمكن كم منتج ما اريد اكملهن، خلينا هيك ونفتح المنتجات اللي بعدها. لا، ها هي. اوه، والله شباب حلو، والله يستاهل. وهذا ويا هاي القطعة ويا هاي القطعه، طبعا هاي يعني وحده، وهنا عندك اثنين، هاي تفتر هيك تسوي لك مساج، عندك هنا دائره، اربع قطع، وهاي الطوبه ايضا اربع قطع، وجهاز ويشحن، كل هذا سعره شباب يعني شيء مو منطقي. والله يستاهل هذا المنتج 10 من 10، والله العظيم بدون اي مجامله، صدق حلو، حبيته. ما له علاقة بال gaming ولا ماينكرافت، بس والله 10 من 10، كلش يستاهل. مخرجنا، الشغلة الاخيره. ها، ما ينشمر؟ okay، لا ينشمر. اخر شغله شباب، واغلى شغله عندنا لحد الان، من زمان عاجبتني، من زمان بنفسي، فاجت قدامي، قلت ليش لا، خل اطلبها. okay، display pixel، pixel display، يعني هاي شاشة. تخليها وراك بال setup او خلفية او اي مكان، وهيك مربعات بكسل شلون ماينكرافت، وتطلع لك صور متنوعه. فخلينا نشغل ونشوف، نقول يا ربي هالشحن، مو هم اقعد اشحن. ها، عندنا منتجات على الشحن نريد نجربها، اللي هي السماعه. okay، شوف الكيبل ايش طوله، يمكن ما تنشحن، يمكن لازم تظل cable USB. عندنا هنا الكتاب، الدفتر، الكتيب، الكتالوج، كتالوج، كيفكم شو يسموه سموه، المهم يعلمك يعني في شيء ما حد يهتم له. المهم نطلع الشاشة نفسها. شباب، شو كل شوي تصغر، كل ما افتح تصغر الشاشه، بعد هم راح تصغر اكثر، المفروض كبيرة شباب والله العظيم. عندنا من ورا يمكن قاعدة حتى شنو هاي شباب؟ شنو؟ قلم؟ شنو السالفه؟ تقعد هيك مثلا؟ هاي هنا حتى تقعد. نعم شباب، حتى تقعد هيك. حلو، نشيل اللزقه. بسم الله الرحمن الرحيم. شلون تشتغل؟ وين الزر؟ زر التشغيل. ما تشتغل، اعتقد لازم تبقى مربوطة على الكهرباء، ما بيها بطارية، مو شحن يعني. كيبل طويل، واخيرا الصين طونا كيبل طويل ويا المنتج، كيبلاتهم كلهن صغار. فخلينا نجرب، يا رب تسوى. بسم الله الرحمن الرحيم. okay، هلا هلا هلا، ايش قاعد يسوي؟ ايش عندنا؟ زر تشغيل واطفاء، وزر ثاني ما اعرف شو يسوي. هلا هلا، شنو الصورة؟ تمام. اللي بعده شلون ندير؟ والله نجرب نضغط هنا مثلا، ما ادري ايش يصير، صارت ساعة. نضغط بعد، احمر، بعد شنو؟ الوان، الوان تتقلب. حلو، عجبني شباب. هنا الاشكال العشوائية المفروض. شو شباب هسه؟ اي، هذني لحبهن، هذني لحبهن. شوف شباب، والله حلو. شجرة، شو؟ بطريق، بطريق. okay، قلب يدق. حلو، يا سلام. الصورة اللي بعدها، okay، شنو هذا؟ شباب، مو انا دا باوع هيك، مو مثلكم يعني face to face. okay، فارة عندنا، مفروض فارة او قلب وردي. والله حلو شباب، شنو رايكم؟ المنتج توقعته اكبر من هيك الصراحه، هو بيه قياسات، بس القياس الكبير كلش غالي، وهذا الصغير اصلا غالي. اي نعم شباب، هذا سعره. اي والله، بس انا عجبتني هاي، اخليها وراي بالديكور، بال setup او غير مكان، تعطي احس هيك فشي حلو. شاشه. هسه عندنا صوره كتكوت ضعيف الجناح، هذا كتكوت شباب. والله حلو شباب، ممتاز. فهذا كل ما عندنا لهذا اليوم يا شباب، هذا هو منتجنا الاخير. هذا الصراحة أقيمه 7 لو 8. مخرج، 7 لو 8؟ 3؟ ها، 8، 8، 8 من 10 طال المخرج. فنمشي على كلام المخرج ونقول 8 من 10 يا شباب. بس بالنسبة للسعر الصراحة شوي غالي، بس حلو يونس. فانتم قيموا المنتجات كلهن، وشنو رأيكم بالأسعار وهاي، ولا شيء من اللي شفتوه اعلان هاي، يعني انا طلبتهن، انا احتاجهن فطلبتهن. فبس حبايب، اتمنى عجبكم الفيديو، اذا عجبكم لا تنسون like وتشتركوا بالقناة اذا ما مشتركين، وانتظرونا ان شاء الله بالفيديو الجاي. مع السلامة. لا نصارحكم شباب، بس رحت ونمت وقعدت، بعدين ذكرت السماعات ما جربتها. فهسه صار بها شحن مثل ما تلاحظون، ضوء اخضر. فنكنكها على التليفون، نشوف صوتها، نشوف المايك. اوه، سوت، هاي هم سوت. اعتقد كنكت، ما متاكد شباب. خلينا نشغل فد شيء. okay، اشتغلت، اشتغلت، بيها صوت، بيها صوت. سويت هيك وقف الصوت. والله مستحيل، مستحيل يا شباب. والله الصوت مالتها كلش طبيعي، حلو، يعني عادي جدا، يعني مو غلط، يعني على هذا السعر الرخيص انا اشوفها تستاهل الصراحه. زين شباب، نجرب المايك مالتها، خلينا نشوف. انا خايف من المايك. 1 2 3، الو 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 الو، 1 2 3، 1 2 3. سجلنا الصوت هسه شباب، فنرجع كل شيء لمكانه ونشغل ونشوف. الو الو الو، 1 2 3، 1 2 3. الصوت بيض، الصوت بيض، حسبالك اني غرقان، مخنوق مخنوق. 1 2 3. شنو شباب؟ الصوت انطيه 6 من 10، بس المايك انطيه 1 من 10، يعني بيض كلش. فبشكل عام انطي هذا المنتج 7 من 10، يستاهل شباب، رخيص. يلا حبايب، يلا نروح نكمل النومة. في امان الله.